السوبر الأوروبي بيشهد تغيير تاريخي في نظامه ابتداء من موسم 2026-2027. تعال اقول لك كده مين الفرق المتأهلة وايه الفرق ما بين نظامه الجديد والقديم. مبدئيا كده كاس السوبر الاوروبي في نظامه الجديد هيستقبل 4 فرق، الا وهما اللي واخد دوري ابطال اوروبا ووصيف دوري ابطال اوروبا واللي واخد دوري المؤتمر الاوروبي واللي واخد الدوري الاوروبي. كل فرقتين هيلعبوا بعض والكسبان هيلاعب الكسبان في النهائي، على عكس النظام القديم اللي كان بيستقبل فيه فرقتين الا وهما اللي واخد دوري ابطال اوروبا واللي واخد الدوري الاوروبي. انا بصراحه من رايي لو التغيير في النظام ده تم والله هيبقى في غايه الروعه، لان اللي واخد الدوري الاوروبي واللي واخد دوري المؤتمر الاوروبي هيكونوا عايزين يعني يثبتوا ان هم يقدروا ينافسوا على بطوله دوري ابطال اوروبا، ووصيف دوري ابطال اوروبا هيكون عايز ياخد حقه من اللي واخد دوري ابطال اوروبا، واللي واخد دوري ابطال اوروبا هيكون عايز ياخد دي عشان يعزز برضه. فبصراحه كده لو التغيير ده تم هنشوف ماتشات من امتع ماتشات كره القدم. قول لي يا باشا في الكومنتات هل التغيير ده فعلا هيحصل، وانهي واحد فيهم احسن بالنسبه لك، النظام الجديد ولا النظام القديم؟ بس كده، سلام.